السلام عليكم الكبيدات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اللي يشوف هذا الفيديو ان شاء الله ويسمع ويكون في اتم الصحة والعافية يا ربي. طولت عليكم الغيبة ولكن الظروف قاهرة. كنت درت واحد l'opération البنات، دعيو معايا بالشفاء يا ربي، دعيو معايا البنات، دازت عليا ولكن الحمد لله والشكر لله. المهم جيتكم بواحد الحالة استثنائية، واحد السيدة الله يعمر ليها الدار، واحد السيدة من مارتيل، واحد البنوته، واحد الاموره ما شاء الله، واحد الحبوبه ما شاء الله عليها، اللي كانت مسكينه الزواج ديالها دام تقريبا دابا غتكمل عام، دابا في شهر 5. عانت الامرين، دارت عملية ازالة غشاء البكارة، ما خلات ما دارت، دارت رقيه، دارت ما خلات مسكينه ما دارت. الحمد لله وفقها الله سبحانه وتعالى اللي لقات القناة ديالي. النهار اللي دخلت عندي تفهمت انا وياها باش انها تبدا العلاج، والحمد لله ملي بدات العلاج وتبعت انا وياها كان كل خير وفرحات. من النهار الاول عرفات هذوك الفيديوهات اللي كنهضر وتنشرح، عرفات ان راه العلاج مضمون 100%، اولا نقولوا حتى 1,000,000%، يعني العلاج راه مضمون، يعني ما نحتاجش انني نبقى نقولها ونعاودها، يعني راه هادشي اللي كندوي فيه راه c'est vrai. الحمد لله راه لحد الساعة راه تعالجوا عندي، راه تقريبا راه كملت 140 بنت اللي كملت الحمد لله، العقبة للبنات الاخرين، الله يستر يا ربي للجميع. المهم هاد السيدة مسكينه عانت الامرين، يعني هي والزوج ديالها يعني بزاف الامور، راك عارفين الطبيبة هذه خرج لي الدواء الفلاني، هذا رقيه، هذا طبيب نفسي، هذه عملية غشاء البكارة مشات، هذه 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 هذه، راكم عارفين البنات، يعني بدون جدوى، راكم عارفين بزاف البنات اللي كانوا دخلوا عندي راه تعالجوا، هما اللي عارفين علاش كنهضر. والحمد لله توكلت على الله وكانت نيتها زوينة وصافيه بحالها، والحمد لله جاب الله التيسير. الحصة الاولى، الحصة الثانية، الحصة الثالثة، يومين وصلنا لموسع 9. شدني انا crise نهار 3 اللي فات، داوني l'hôpital، قالوا لك ضروري خصك تنعسي تفتحي المصرانه زيادة غطرطق لك، وليت نعس. ونهار الاول ديال رمضان جيت لداري نهار الخميس، وراني في فترة نقاهه دابا. دعيو معايا البنات بالشفاء، والحمد لله دابا وليت شوية، ولكن باقا ما تنقدرش نوض بزاف، باقي الخيط فيا باقي ما طاحش. ويا ربي الحمد لك والشكر لك على اي حاجة من عندك يا سيدي يا ربي، كل حاجة فيها خير وكل حاجة. لكن الحمد لله البارح بشراتني، يعني ما كملتش معاها مسكينه، والبارح بشراتني انها دارت العلاج وفرحت ليها قد فرحتي ما نقول لكمش، اكثر ما فرحت بختي. الله يكمل لها، تستاهل كل خير، تستاهل الخير والخير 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 كله كتستاهل ديك السيدة، الله يعمر ليها الدار. الانسان كيبقى واحد المعاملة زوينة، وتبقى واحد الكلام اللي هو زوين، وهذا واللي في نيته الخير، وهذا راه.